السلام عليكم اعزائي المشاهدين، كنتمنى نلقاكم بألف خير وسلامه ان شاء الله، وكنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال باذن الله. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد العمل يدوي رائع وبسيط وجميل في منتهى الروعه. ندوز معكم شنو غادي نحتاجو لهاد الادوات اللي نحتاجو لهاد العمل اليدوي. عندي قنينه فارغه على هذا الشكل هكذا. هاد القنينات اللي كيكون فيهم ديك ليسانس او الدوليو، قنينه الزجاجيه على هذا الشكل هكذا. كان فيها عندي ليسانس ديال الصباغه وتقادات لي وغسلتها، ما بقاتيها على ريحه لا حتى شي حاجه، ونظفتها وقلت علاش لا ما نستعملهاش وندير لها اعاده تدوير. قلت علاش لا ما نستافدش من هذه القريعه، لان كنت ديجا طرحت معكم واحد الفكره د واحد القرعه، وهذه فكره اخرى ان شاء الله. قلت علاش لا. عندي قنينه زجاجيه، عندي مقص، عندي مسدس الشمع، عندي غادي نستعمل نغلفها بهذا الجلد هذا. يعني نتوما اي جلد كيتواجد عندكم، اي توب، اما التوب اما الجلد، يعني ما تقيدوش بالادوات اللي كندير انا. هي الطريقه واخا، اما الادوات اللي كنستعمل استعملوا اللي بغيتو. هذا الشمع، عندي هاد الغطيطيه ديال سيدي علي غادي ندير لها باش ما تبقاش كتبان لينا. هاد الوريضه هذه ديال عجينه السيراميك. دابا ان شاء الله نطرح لكم الفكره ديالها، نصاوب معكم عجينه السيراميك. هذه ديال عجينه السيراميك، ها هي درتها هنايا بهذا الشكل، نديرها فوقها منها بهذا الشكل هكذا. وعندي دونطيل على هذا الشكل، وعندي هذا الذهبي على هذا الشكل هكذا، وعندي دونطيل كذلك. الدونطيل اللي بغيتو. عندي سلسله، عندي انا في هذا اللون، يعني اي لون، ما تقيدوش باللون اللي درت انا، اي لون كيتواجد عندكم او اي سلسله عندكم. ندوز معكم ان شاء الله الطريقه كيفاش غادي نديروا هاد السلسله. اولا كنديروا مسدس الشمع ديالنا يسخن، اول حاجه كنديروا مسدس ديالنا الشمع يسخن. كنجيبوا هاد القنينه ديالنا، كنجيبوا هاد الثوب، عفوا هاد الجلد، كنلصقوه عليها هكذا بهاد الطريقه هكذا. هانتوما ما كيبقاش لينا الفائض من هنا، باش ملي نحطوا القنينه ديالنا ما يبقاش الجلد ديالنا يتتنا. بهاد الطريقه هكذا تنغلفوها حتى للفوق. يسخن لينا ان شاء الله مسدس الشمع ديالنا. كنقدوها مزيان، هو المسدس ديالنا سخن. نديرو له بهاد الطريقه هكذا، كنثبتوه هنا. اولا كنثبتوه بعدا هنا، كنجيبو، كنتمنى الصوره تكون واضحه لكم. نتوما كنوليو نثبتوه من هنايا باش كيتثبت لينا، تثبت لينا الجلد ديالنا مزيان. عاد نبداو نشرعوا في العمليه ديال الالتصاق، اللصق ديالو. هانتوما الطريقه بسيطه وسهله، ما كتاخذ لا وقت حتى شي حاجه.
عمليه بسيطه وسهله ما مكلفاش ما حتى شي حاجه. هانتوما هاد الخيوط السيليكون لا بقاتنا كنوليو نحيدوها سهله ماشي شي حاجه، والبلاصه اللي ما كتكونش لينا مسدوده كنوليو نشدوها. هانتوما شوفوا القنينه ديالنا، شوفوا من تحت كيفاش جات. هانتوما فاش كنحطوها كنجيو لهاد الجنيبات ديالها باش غادي نلصقوهم، كنجيو هاد الجنيبات ديالها وكنحلوهم بهذا الشكل هكذا. باش هاد الفتوحات ملي نديرو لهم هكذا يتشدوا لينا. هانتوما بهذا الشكل هكذا هانتوما بهاد الطريقه وبهذا الشكل هكذا. نتوما شوفوا طريقه في غايه الروعه. كنقيوها من هاد الخيوط السيليكون راه كتولي تتنقى لينا ومازال كلشي غادي يتدرب، كلشي ان شاء الله غادي يتخبع. هانتوما شوفوا القنينه كيفاش كتجي. هانتوما نشوفوا من هنايا دابا العمل الموالي ان شاء الله هو كيفاش نركبوا هاد السنيسله ديالنا. السنيسله ديالنا كنجيبوا هاد الخط هذا اللي كنا هاد الملاقيه اللي لقينا فيه يعني الجلد ديالنا هاد البليصه، وكنجيبوها من هنا الراس ديالها كنديروه الفوق وكنجيبوها بهذا الشكل مائل، ما كنركبوهاش بالشكل هكذا. كنديروش اللي بغات ديرها هكذا يمكن لها ديرها هكذا، انا بغيت ندير لها بهذا الشكل هكذا بهذا الشكل المائل. نتوما بهذه الطريقه هكذا يعني نتوما عطيوها الشكل اللي بغيتو اللي حبيتو. يعني غادي من هنا كنجيو وكنثبتوها من هنا بعداه في الاول باش ما كتهربش لينا. هكذا كنثبتوها بهذه الطريقه ونديروها بهذا الشكل المائل. يعني نتوما عطيوها الشكل اللي حبيتو هانتوما، وكنثبتو بهذا الشكل هكذا. كنبقاو غاديين كنلصقو السيليكون الثوب ديال السلسله بهذا الشكل هكذا. يعني البليصه اللي ما فيهاش راه كنوليو نعاودوها، يعني في الفينيسيون راه ما كنخليو حتى شي حاجه بلاش. هانتوما بهذه الطريقه هكذا كنجيو للجانب الاخر كذلك وكنوضعوا السيليكون بكل سهوله في الثوب ديال السلسله ديالنا وكنشدو نغلقوا عليها بهذا الشكل هكذا ساهله. هانتوما طريقه بسيطه وسهله
والعمل ديالها نظيف ماشي موسخ، يعني سهله بزاف. يعني اي سيده ولو تكون مبتدئه راها تعرف تصايبها، اللي ما عمرها كاع صايبات شي حاجه راه يمكن لها تصايبها. يعني ماشي بالضروره يكون بنادم حريف ولا معلم. يعني الخيوط هذا هما واحد الخيط، والفينيسيون كيبقى في الاخير. ضروري كنقيو هاد الخيوط ديال السيليكون باش ما تبقاش لاصقه لينا. هانتوما كنثبتو السنيسله ديالنا. ملي كنبغيو نحلوها راه كتحل، الا بغيتو تخليوها مشدوده خليوها مشدوده. دابا ندوزو للمرحله اللي قبل من الاخيره ان شاء الله، باش نغلفوا هاد السنيسله ديالنا ما نخليوهاش هكذا. يعني واللي بغات تفتحها واللي بغات تخليها بهذا الشكل كتخليها بهذا الشكل. مرحله وهي هاد الدونطيل هذا والوجه ديالو هو هذا. هاد الدونطيل نجيو لهنا ونغلفوا هاد السنيسله ديالنا، يعني باش ما تبقاش باينه لينا السلسله، تبقى باين لنا غير الراس ديالها فقط. ونجيو عاود لهنا كذلك ونديروا نفس الطريقه. هانتوما السلسله ديالنا كيفاش كتحل بكل سهوله. ها اللي بغات تحلها تحلها، واللي بغات دير لها ديك الفكره ديال انها توسع السلسله لهنا وتخليها محلوله من هنا ومن هنا تقدر تخليها. الا بغات ودير في الداخل ديالها شي حاجه تقدر دير لها هكذا، توسعها من هنا وتوسعها من هنا، يعني السلسله تبقى محلوله. اللي بغاتها تبقى السلسله محلوله ديرها محلوله، واللي بغاتها هانتوما ندير معكم فكره السلسله محلوله ونشوفوا. عجبتكم الفكره كتخليوها، ما عجبتكمش الفكره ما كتخليوهاش. هانتوما بحال هكذا. اللي عجبها تخلي الفكره بحال هكذا. شوفوا الا عجبتنا الفكره علاش لا ما نخليوهاش هكذا. هانتوما ندير معكم يعني جميع الفكره، درتكم فكره هكذاك ونولي ندير لكم هاد الفكره هكذا. ها تتحلوها هكذا بهذا الشكل هكذا، والداخل ديالها يعني باش ما يبقاش هاد الملاقيه باينه، يعني ديروا اللي بغيتو. هانتوما تقدروا هاد الفكره تجي زوينه حتى هي كذلك. علاش حتى هي عطات منظر زوين. علاش ما نبدلوش الفكره؟ واخا كنا غادي نديرو فكره اخرى، علاش ملي جانا منظر زوين ديالها علاش ما نبدلوش؟ نديرو لها هكذا باش تجينا محلوله بهذا الشكل هكذا، سنيسله محلوله بهذا الشكل. وانتوما وذوقكم انتوما ورايكم نتوما والحاجه اللي كتفضلوا. اللي بغاتها تخليها مسدوده تخليها، واللي بغاتها تحلها بهذا الشكل تحلها. انا نجرب معكم الطريقه كذلك ونشوفوا الطريقه الافضل والانسب هي اللي غنديروا. ما غاديش نديروا شي حاجه اللي ما كتجيش زوينه. علاش حتى هكا عطاتها واحد المنظر، حتى هكا عطاتها منظر. عفوا كنعتذر على الصوت. هانتوما حتى هكا عطاتها واحد المنظر زوين وجميل. علاش لا؟ غنشوفوا نشدوها من هنا كذلك، يعني كنقادوها كنجيبوها، يعني نقادوها مزيان. حتى هذه مازال متصابتش لينا مزيان، يعني ماشي شي حاجه راه دغيا كيتحل وكيتثبت بسهوله. هانتوما باش كنجيو للوسط باش كنشدو من هنا تثبتوها من الوسط. هي في حد ذاتها عطات فكره زوينه. علاش لا ما نخليوهاش هكذا محلوله؟ واللي بغاتها تخليها مشدوده تخليها مشدوده. يعني اي شيء كيتواجد عندكم يمكن تعمروها به. دابا شنو هي الفكره اللي خاصنا نديرو؟ هي هاد الدونطيل ان شاء الله نلصقوه تما نثبتوه باذن الله. نحيدو له هاد الشوائب هادو اللي كيكونوا هنا، ونجيو ان شاء الله نثبتوه باذن الله. هانتوما نديرو شويه هنايا ديال الدونطيل ونجيو بهاد الطريقه.
وانتم مشيو كنلصقوه بهذه الطريقه، يعني تنثبتوه بطريقه سهله وعاديه. هانتوما حتى حاجه ما كتبقى تبان لينا. هانتوما الخيوط راه كيحيدوا بكل سهوله. هانتوما الفينيسيون ما كنخليو حتى شي حاجه. هانتوما شوفوا كيفاش كتجي. باش ما نخليوش ديك السلسله كتبان نهائيا. شوفوا كيفاش تثبتها، يعني حتى حاجه ما كتبقى تبان. يمكن لكم تدوروا عليها هكذا وتمشيو هكذا، يمكن لكم تقطعوا وتجيبوها حتى لهنا عاد تلاقيوها، يعني هذاك الاختيار ديالكم. نشوفوا الحاجه الانسب اللي كتجي مناسبه ومنسقه وما تجيش خايبه. حنا دائما كنمشيو مع السهله، وخصنا اللي تجي مثبته معها النيشان، يعني ماشي خصنا اللي تجي مخربقه. هانتوما شوفوا كيفاش درت ليها من هنا، ها هي مشات. يعني اي حاجه راها كتخبى، هاد لي روتوش وهاد التخربيق اللي كيبان حتى حاجه ما تبقى تبان لنا ان شاء الله، حتى حاجه ما تبقى تبان. يعني كل شيء غادي يكون لينا مشدود باذن الله، حتى حاجه ما تبقاش العيوب كيبانوا نهائيا. هانتوما راه ما قطعت لا فيديو ولا حتى شي حاجه، قدام عينيكم راني كنصايب كلشي. هانتوما شوفوا الشكل ديالها كيفاش كيجي في منتهى الروعه. هانتوما تا هادي محلوله عطات الشكل مزيون، خصنا نصايبوها ان شاء الله، ما نخليو حتى شي حاجه. هادشي ملي كيبان حتى حاجه ما كتبان. يعني يمكن لكم توضعوا اي شيء عندكم هنايا، يمكن لكم حتى حبيبات القهوه، لا بغيتو تحطوا حبيبات القهوه تستفوهم هنايا، كيجيو في منتهى الروعه. يعني اللي بغيتو اللي كتفضلوا تحطوه هنايا تحطوه، يعني ما عندناش مشكل، او لا عقيق او لا اي، باش ما حبيتو تزينوا زينوا. نكملوا القنينه ديالنا بهذا الشكل هكذا. يعني خصنا الفينيسيون هو كلشي، خصنا نفينيو ما يجيش داكشي مخربق. كنجيو لهنا وكنقصوها بكل سهوله. كنجيو هاد البلايصه هادي وكنوضعو شويه ديال الشمع، علاش؟ باش ما يبقاوش هاد الخيوط يتسلوا لينا. هانتوما شوفوا الطريقه ديالها كيفاش جات من هنايا. هادشي راه باقي ما كملناهاش، يعني راه حتى حاجه ما غادي تبقى باينه ان شاء الله. هانتوما الخطوه ان شاء الله الاخرى باذن الله، هاد الدونتيل اللي بقى لنا واحد شويه هنا، نشوفوه الا جانا قد هاد القريعه نديروه، ما جانا شي نديرو حاجه اخرى. يمكننا نديرو هذا الذهبي هذا، يعني نجيبو هاد الدونتيل هذا ديالنا ونجيو لهنا. وهاد البليصات اللي هنا عندنا محلولين ما خصناش نخليوهم، يعني راه خصنا
كما كنقولوا الفينيسيون هو كلشي. ما فينيناش ما درنا حتى شي حاجه. هانتوما يعني هذا باش ما يجيش هاد التنيه اللي بقات لينا هنا، خصنا نديرو لها شويه ديال المسدس الشامع. هكذا باش تجي مثبته. هكذا يعني هذه كنجيبوها هكذا ونثبتوها وندوروها عليها كامله باذن الله، ونرجع معكم ان شاء الله. هانتوما انا سديتها وغلفتها من هنايا كذلك. شوفوا كيفاش كتجي. الخطوه الاخرى كنجيبوا هاد الدونطيل هذا كنجيو لهنايا وكنعبروا لها هاد القنت ديالها شحال تدينا، وكنقطعوا هانتوما نقطعوها هكذا ونلصقوها، يعني ساهله باش تلصق. هانتوما ساهله باش كتثبت. كنجيو من هنا لحقاش هذا غادي نوليو نغطيوه من هنايا. كنجيو كنثبتو اولا كنثبتو من هنا بهذه الطريقه، كنقدوها وعاد كنثبتوها ونبقاو غاديين. غير شويه باش ما يخرجش لينا على برا. هانتوما بقات لينا هاد الغطاء ديال القنينه كنديرو ليه حتى هو نفس الشيء. كنثبتوه من هنا اولا الفائض ديال الشمع كنحيدوه. نتوما كيفاش كتجي الغطاطيه ديالها. مازال نثبتو عليها ان شاء الله الغطاء باش ما تبقاش تبان هاد العلامه. هانتوما القنين ديالنا كيفاش جات، ومازال ان شاء الله
ندورو عليها هنايا بالعقيق او ندورو عليها بشي سنيسله او باي شيء. هاد الطابلين نثبتوها حتى هي بالسيليكون، علاش لا، مابقاش كلشي كيلصق. انا نجيب هادو باش نعمر هاد القنيتات هادو، حيت الفكره كانت حنا عندنا مسدوده يعني، وطرحت ليا فكره هكذاك، قلت علاش لا ما نصاوبهاش، وهاد الفكره جات زوينه هكذا. نكملوا لها الفينيسيون ان شاء الله ونرجع معكم باذن الله. ها نتوما جبت هاد عندي هادو، يعني اي شيء تيتواجد عندكم ولو حتى نقود قديمه، هانتوما حتى نقود قديمه يمكن لكم تستعملوها، يعني ديروا النقود هنايا يمكن لكم. شوف انا جبت هاد لي غونديل هادو مذهبين هكذا بهذا الشكل هكذا، وجبت هاد الحجيرات هادو، وهاد العقيق هكذا كان عندي وقطعته، ولي زيستخاص بهذا الشكل هكذا. يعني انا اكتفيت غير بالموجود عندي، هادو عندي موجودين، انا ما درتش شي حاجه جبتها يعني من على برا ولا مشيت شريتها، او انا اكتفيت غير بالموجود اللي عندي. يعني كيفاش غادي نديروا لهادو، نجيو لهنايا نتوما، كنتمنى الصوره تكون واضحه لكم. نديروا هذه فين غادي تجينا العقيقه، ونقيسوا العقيقه فين غادي تجي. هاد العقيقه كذلك اختياريه، اللي بغى يديرها يديرها، اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش. بغيتو ديروهم ديروهم، يعني ما بغيتوش ديروهم كذلك اختيار ليكم. نتوما كنلصقوا هادو ديالنا هما الاولى، وعاد كنثبتوهم من الاسفل. هانتوما راه ما مثبتينش، كنجيو من هنا وكنثبتو بهذا الشكل هكذا. واش كيتثبتوا لينا مزيان، ندورها لاصقين لينا، واللي ما لاصقاش كنوليو نثبتوها مزيان باش تلصق. كيف قلت لكم هاد الحجيرات كيبقاو اختياريين، اللي بغات دير هاد الحجيرات كديرهم، واللي ما بغاتش ما ديرهمش، هي حره. كنثبتوهم مزيان باش ما يطيحوش لينا. ها هي شوفوا كيفاش تثبتات وكيفاش جات. غنجيو لهنايا عندي هاد الزاستخاص، راه قلت لكم انا استعملت غير الموجود، راه ما درت حتى شي حاجه، ما جبتها من على برا، يعني الموجود اللي عندكم اكتفيو به. نتوما هاد الزاستخاص كنلصقوهم بهذا الشكل هذا.
هي كملات من هنايا القريعه ديال الخطيطيه ديالها. شوفوا كيفاش كتجي. نجيبوا هذا العقيق اللي عندي هنا كي قلت لكم، هذا كنثبتوه عليها كذلك من هنا. هذاك غير كتزين وصافي، اختياري يعني. اللي بغات ديروا كذلك، واللي ما بغاش ديروا ما كديروش. شوفوا القرعه ديالنا كيفاش جات. انا غادي نحيد لها هاد الشوائب ديال هاد السيليكون، نحيدهم لها ان شاء الله باذن الله، ونرجع معكم باذن الله. ها القريعه ديالنا وجدات. شوفوا كيفاش جات على هاد الشكل هكذا. هانتوما نحيد هذه، راكم ديجا صاوبتها معكم. هانتوما شوفوا كي كتغلف. بغيتو تغطيو لها هادي تغطيوها، ما بغيتوش تغطيوها خليوها هكذا باينه باش تبان قنينه. هانتوما شوفوا كيفاش جات. هانتوما من هنايا السنيسله ديالها شوفوا كيفاش جات. هاد العقيق غير درتو كفكره هنايا، زينت لها هاد الخطيطيه ديالها. وهاد العقيق كفكره هكذا زعما راه البوشون ديالها. هانتوما شوفوا درتو ليه كتزين اضافه. اللي بغى يضيفها يضيفها، واللي ما بغاش يضيفها ما يضيفهاش. ها كنت صاوبت معكم ديجا واحد القنينه هكذا، غير هذه غلفتها بكلينيكس وصايبتها بهاد، درت لها الصباغه. وهذه بلا صباغه بلا حتى شي حاجه، يعني غير من المواد اللي موجودين عندنا. هانتوما شوفوا هذه كنت صاوبتها ديجا معكم. هاد القريعات هذه نيت ديال القنينه ديال سيدي علي. هانتوما دايره كتحل. هانتوما شوفوا الاضافه اللي درت ليها، لصقت ليها هادو، درت ليها هنايا العقيق. غير هذه درت ليها العقيق، وهذه لا درت ليها الدونطيل بهذا الشكل هكذا. شوفوا كيفاش جات جميله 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 جدا. شوفوا كيفاش جات رائعه. هانتوما في منتهى الروعه، غير بالمواد اللي عندنا. يعني لا عندكم توب يمكن لكم تغلفوا به، هاد الشوائب ديال السيليكون راه كيحيدوا دغيا. عندكم التوب يمكن لكم تغلفوا به، عندكم الجلد يمكن لكم تغلفوا به، باي شيء كيتواجد عندنا. وهذا هو الشكل النهائي ديال القنينه ديالي. كنتمنى يعجبكم وينال استحسانكم. وإلا عجبكم بارطاجيو مع الاهل ومع الاحباب والاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده على الجميع. تابوناو في لاشين ديالي باش يوصلكم كل جديد. وما تنساوش تدعمونا بارائكم وانتقاداتكم كذلك، وبتعليقاتكم الزوينه. وما تنساوناش من لايكاتكم. ودابا ما بقى ليا الا نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.